وجربت الميتكس الجوال القابل للطي وفضيحة سامسونج بفك إغلاق الجوالات. هل هي فعلا فضيحة ولا شيء؟ للأسف خاب ظن البعض في الحكم عليه، وأيضا بالتأكيد على البركة الإيسم يا على البركة. أوكي تفرج الحلقة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أخوكم فيصل السيف وحلقة جديدة من أخبار العلوم والتقنية. نبدأ أول شيء بالإعلان الكبير إنه شركة آبل هتقيم فعالية في 25 مارس. أرسلت الدعوات الرسمية، وهذه الفعالية حتكون في قاعة ستيف جوبز. مو المتوقع يعلنوا عن الأجهزة الأساسية من جوالات، ولكن متوقع أنهم يتكلموا عن خدمة البث الجديدة للمحتوى الصوتي. أيضا يمكن يكون في محتوى أفلام وأشياء زي كذا، شيء نفسه في نتفليكس، بالإضافة إلى متوقعين منهم سماعات وبعض الاكسسوارات الاخرى. فنتمنى الشاحن يطلع ويشوف النور. اكيد ايضا لما نتكلم محليا نتكلم على خدمه الواي فاي كولينج وفولتي اللي تم اتاحتها في مجموعه من اجهزه السامسونج جالكسي فئه الاس. نتكلم على الجالكسي اس 10، جالكسي اس 9، نتكلم على الاس 8 في الطريق، نتكلم على النوت سواء نوت 9 او نوت 8 ان شاء الله. هي تحديثات حتيجي اوفر ذا اير على اساس انه التحديث انت يجيك على تطبيق تسويه اوكي تم كل شيء امورك تمام. اذا عندك مشغل يدعم خدمه الواي فاي كولينج والفولتي امورك تمام. فالواي فاي كولينج موجوده مع زين، والفولتي موجوده مع زين ومع اس تي سي. فعل الخدمه والله يسعدك، استمتع فيها. ايضا لما نتكلم على الايسم الشريحه المدمجه في المملكه العربيه السعوديه، كان في حديث انها بتطلع يوم الاحد، وعن نفسي ما تكلمت على الايسم لانه واقعيا لم يكن التاريخ الاساسي يوم الاحد، وانتظر الكلام الرسمي. فلما اعرف انه في شيء مرتبط بالامن والامان انتظر التصريحات الرسميه، ونوعا ما اتجنب الاجتهاد في هذا المجال، كون انه عارفين الخدمات الجديده قاعده تجينا اول باول، ولكن في مسار كامل لازم تمر فيه. التجربه هذه مرينا فيها في الفيس تايم، مرينا فيها في نفس الباي، الابل باي وخدمات الدفع. في اشياء ومعاملات رسميه لازم تمر على كل تقنيه عشان يا امن وامان، يا انه انظمه، يا تنظيم، اشياء كثيره. فننتظر الين ما تتفعل الايسم. واللي علينا باذن الله وشخصيا ايش اللي حسويه، اول ما تتفعل الخدمة بتلاقوا محتوى كبير مكثف يوضح لكم كل تفاصيل الشريحة المدمجة الإيسم. نرجع ونروح لأخبار العلوم. أول شيء بموجة الإنفلونزا الجديدة القادمة للولايات المتحدة الأمريكية، والمتوقع وصول هذه الموجة عالميا فيروس ال H1N1. ونتكلم على كثير من نفس خصائص هذا ال H3N2. كثير من أنواع الفيروسات حقات الإنفلونزا قاعدة تطلع وتنتشر بالولايات المتحدة الأمريكية بشكل جدا كبير هذه السنة دونا عن السنوات اللي قبل. ففيها مخاطر، بالإضافة فيها تحصينات وأشياء كثيرة الواحد يقدر يتخذها. فمن باب التذكير أنه دائما احرص على نظام غذائي جيد، الحرص على التدفئة وبعض الأشياء الأخرى. يعني الأمور مو علوم وتقنية وبس، لا كمان قاعدين ندخل في النصائح حقت الصحة. ملعقة عسل الصباح. آسف. الخبر اللي بعده. وخلينا في مجال العلوم، وتطور ضخم في مجال صناعة الأجزاء الصغيرة والروبوتات الصغيرة بحجم 7 ماكرون. نتكلم على جزيئات جدا صغيرة لا ترى نوعا ما بالعين المجردة. هذه الجزيئات تصير المفروض كهدف مستقبلي يتم حقنك فيها. هي روبوتات صغيرة تمشي جوا الجسم، تصلح أشياء، تشيل أشياء، تعطي قراءات، يمكن يكون فيها موجات كهرومغناطيسية تساند في إرسال واستقبال المعلومات. هذه مجرد البداية، في أشياء أكبر متوقعة فيها. لو تلاحظوا أفلام الخيال العلمي اللي كنا نشوفها زمان، كنا أنه في مركبات صغيرة يركب فيها حتى إنسان ويقعد يمشي في جسمك ويصلح. ما أدري إذا بنوصل لهذه المرحلة، ولكن دائما وما أوتيتم من العلم إلا قليلا. ولما نتكلم على جزيئات صغيرة يمكن أنها تصلح الجسم من الداخل، فتخيل يمكن بعد 20 سنة يكون أصلا ما في داعي تسوي عملية جراحية لاستئصال ورم. يمكن في روبوتات صغيرة تدخل جسمك عن طريق الدم، عن طريق الأوردة والشرايين، تقدر تشيل هذا الورم، تفككه وتحطه ويروح مع نفس ما أدري شو أقول، يطلع مع الفضلات أشياء زي كذا. ولكن فكرة مجنونة قدرت توصل لها أحد الجامعات في العالم، وننتظر المستقبل. ننتقل على شيء مرة مستغرب في الولايات المتحدة الأمريكية، وولاية فيلادلفيا، أول ولاية تمنع التوجه إلى التعاملات المالية الرقمية فقط. نوضح،
لما اتكلم على كاشلس سوسايتي، مجتمع خالي من الكاش والمحافظ الرقميه الكثيره اللي قاعده تنتشر في بعض المجتمعات خاصه هنا في المملكه العربيه السعوديه، اعتمادا على خدمات مدى باي، ابل باي، وايضا الخدمات الاخرى القادمه، محافظ الكترونيه STC باي، انت تدفع من خلال المحفظه الالكترونيه وتاخذ فلوس وتحول فلوس، امورك تمام. فيلادلفيا اول ولايه يطلع فيها حظر للمتاجر اللي فقط فيها تعاملات كاشلس بدون فلوس ورق، لانه يقولوا انه فيها زي عنصرية ضد الناس اللي ما عندهم حسابات بنكية ولا عندهم أرصدة أو تعاملات بالأجهزة. هذا الأمر قعدت أتناقش فيه مع بعض الشباب، واحد منهم أعطاني فكرة جدا جميلة. الحين أنت أكيد قاعد تقول إنه إيش الرجعية هذه في مسألة عدم قبول هذه التعاملات الإلكترونية، ولكن فكر معي في وجهة نظر اللي كان يسولف معي ويقول لي بكل بساطة، طيب أنت لما تبغى توصل لتعاملات فقط رقمية يبغالك استثمار ويبغالك كثير من الأشياء يكون عندك قبل ما تتمم هذه المعاملة. فأنت لو عندك 10 ريال ورق روح ادفع 10 ريال واخذت اللي تبيه، $5 ادفع $5 اخذت اللي تبيه. ولكن للتعاملات الإلكترونية لازم يكون عندك انترنت عشان تسوي الإعدادات، لازم يكون عندك حساب فتحته في البنك، فالله يعلم البنك ايش طلب منك. ايضا في الجوال يبغالك اصلا جوال ذكي، ويمكن ايضا تدفع اشتراك شهري على هذا الجوال. فانت تتكلم على دوائر كثيره لازم تتممها قبل ما توصل الى كاشلس سوسايتي او شخص يتعامل بتعاملات رقميه. معه حق انه ليش احرم الناس من الكاش اذا هذه الاشياء لازم اسويها وادفع عليها فلوس شهريا. وجهة نظر. وش رايكم؟ تبغوا انتم مدنكم تصير فقط كاشلس ولا تبغوا مدنكم تتعامل بكل الفئات زي ما قاعد يصير عندنا في المملكه العربيه السعوديه؟ وعلى فكره سويت فيديو عن ابل باي ومدى باي، كامل التعاملات هذه وضحتها وكيف الطرق اللي تستخدم وكيف تربح ابل فلوس واشياء زي كذا. مو بالضروره تتفرج عليه اذا انت في المملكه وبس، معلومات جدا كبيره وضخمه هذه حيتم تطبيقها في كثير من دول العالم، بالذات لو تكلمنا على الدول العربيه. فهنا معلومات ثريه لا تفوتكم. رابط الفيديو موجود في الوصف، وايضا يمكن جاكم الحين على اساس انه كريدت لما تتفرج علينا من الجوال. يس يطلع لكم كارد، مو كريدت اسف، كارت كذا صغير فوق، هذا اضغط عليه تروح للفيديو على طول. تسحب علي ليش؟ حط لايك. طيب اوكي نروح للخبر اللي بعده. سولفت كثير صح. في خطوه مستغربه، هواوي ترفع قضيه على الحكومه الامريكيه، وكلهم اللي واقفين في الاعلان حق هذه القضيه مبسوطين الا هالادمي المسكين اللي واضح انه كان عنده شغل في امريكا، واضح انه هالشغل ما حيقدر يضبط اموره بعد اليوم. نرجع للقصه حقت هواوي تقول انه الولايات المتحده الامريكيه حتسوي حرمان لنفس المجتمع الامريكي للخدمات والاجهزه اللي موجوده من هواوي، فهذا نوعا ما يتنافى مع الكونستيتيوشن، مع نفس الكونستيتيوشن والقوانين الاساسيه اللي وجدت عليها الولايات المتحده الامريكيه. فمن هذا الباب هواوي تطالب باتاحه اجهزتها وامكانيات الخدمات كامله حقتها في الولايات المتحده الامريكيه. شيء مره ترى مهم، ولو فكرت فيه جدا صعب وسهل، وموضوع مرة يثير الاهتمام. لأنه لو تذكروا قبل كم حلقة سولفت لكم عن ليش أمريكا اتخذت خطوة زي منع هواوي من التواجد في السوق الأمريكي. فالحين لما تيجي هواوي ترفع قضية ويمكن تفرض نفسها لو القضاء انصفها في الولايات المتحدة الأمريكية وأتاح لها أجهزتها أنها تباع هناك، تخيلوا لو نفس الولايات المتحدة الأمريكية بسبب قوانينها ما تقدر تتخذ إجراءات يمكن تساند اقتصادها، فقوانينها تنعكس سلبيا على اقتصادها. شيء غريب صح؟ خلينا نغير مودنا شوي ونروح على شوية ألعاب ونتكلم على البي اس 4 بلاي ستيشن 4 من سوني، وعلى نفس المنصة أتيحت فيها الريموت بلاي حيكون ممكن على الاي او اس وعلى الاندرويد، فتقدر تستخدم نفس التطبيق على اساس تستمتع بالالعاب والمحتوى حقك ريموتلي عن بعد. ليش سوني اتخذت هذه الخطوة؟ اكيد اتخذتها حاليا كون انه اكس بوكس وايضا طبعا مايكروسوفت وايضا نتكلم على جوجل كلهم قاعدين يتكلموا على المنصات او نتشوق لمنصات اللعب عن بعد من خلال نفس التقنيات اللي حيبتكروها ويطرحوها في الأسواق. هذا الموضوع ياخذني أيضا لا تسريب صورة ليد التحكم الخاصة بخدمة اللعب عن بعد حتطلعها جوجل قريبا، يمكن يكون في مؤتمر مطورين القادم اللي أتمنى أروح له، ولكن كنت هناك السنة الماضية، السنة هذه الحين ما جاني دعوة. مؤتمر المطورين نتكلم على إمكانيات جدا كثيرة تطلق، منها يمكن المنصة حقة الألعاب. يبغى لنا نشوف كيف حتكون قدرة جوجل الضخمة في مجال الألعاب من متجر حقها، لو سوت خدمة زي هذه كيف حتكون قابلية توفرها
اكثرها للناس. لانه ليش جوجل تتميز عن غيرها؟ نظام الاندرويد هو تابع لها، على عكس بلاي ستيشن اللي لازم تحط منصه او تحط تطبيقات على الاندرويد، او اكس بوكس اللي لازم تحط تطبيقات على الاندرويد وايضا على الاي او اس. بينا نشوف شيء مثير ايضا للاهتمام، اشياء كثيره مثيره للاهتمام. خلينا ننتقل للجوالات الذكيه وعلى طول اتكلم عن الميت اكس. الحمد لله كنت كنت اول واحد موجود هنا في المملكه يجرب نفس الميت اكس من هواوي. التجربه كانت جدا جميله، مبدا مختلف في الجوالات، خاصه لو نتكلم على قابليه طي الشاشه يبغى لك تتعود عليها في مساله الاستبدال او التبديل بين الشاشه الاساسيه والثانويه، حركه اخذ الصور، بعض الحركات الاضافيه، حركه فك الجوال، شيء جدا مثير للانتباه والاهتمام، وشيء يحفزك انه في حاجه رايقه قاعده تصير. ولكن خذوا اللقطه هذه اللي قعدت فيها وقت، يوم تسوي الحركه ذي تحس قاعد تلعب، ويوم يخرب الجوال تقول انت اللي خربته. اقدر اقعد كذا لنهايه الفيديو، اخلي مده الفيديو ربع ساعه. محرك فك الشاشة من الانحناء كان من أكثر الأشياء اللي استمتعت في التجربة حقتها. يبغى لكم تشوفوا الفيديو بالكامل، موجود على مختلف المنصات حقتنا، بتلاقي رابط الحلقة حقت الميت اكس موجودة في وصف هذا الفيديو. الحين ننتقل على ما اسماه بعض الناس فضيحة أو ثغرة موجودة في الجالكسي S10 مع مسألة فك الصور لنفس الجوال. عزيزي المستخدم، لو رحت على إعداد هذه الخاصية في نفس جوالات ال S10 S10e S10 Plus، نتكلم على فك الجوال بالوجه، يقول لك انه صورة وانه قليل الامان ويمكن انه يلعب عليه بشكل جدا كامل. في الاعدادات هذا الشيء موجود، فغريبة كمية المحتوى اللي طلعت هنا في المملكة وحول العالم على هذا الامر. اكيد عن نفسي افضل ان سامسونج ما نزلت هالخاصية، لانه معروف انه منافسينكم يا سامسونج هم ايفون في مسألة ميكانيزم الوجه والحساسات. مو منطقي تنزل لي حاجة ما فيها امان كامل وفي نفس الجهاز تنزلوا نقص. فتمنيت انه هذا الشيء ما يصير من ناحية انه ينزلوا لنا هالخاصية، صارت وصارت. فاذا نتكلم هذه الخاصية تعد الاقل امانا ليست الاكثر امانا. وجود حساسات دبث وما دبث، عمق وما عمق، هي اللي تؤدي الى امان اكثر اضافي. اما الصور فعليا حتقدر تفك من خلالها الجوال حسب ما اعدادات هذه الخاصيه توضح. ومو بس سامسونج، كل اجهزه الاندرويد اللي فيها كاميرا اماميه تقريبا فيها نفس المشكله، ودائما لما تجي تسوي الاعدادات يطلع لك نفس التنبيه. ولكن ايش نسوي؟ هذا الشيء اللي دائما يصير مع كثير من عمالقه الاجهزه لما يسووا حاجه ما درسوها صح وما ضبطوها صح. زي مثلا لو تكلمنا ارجع للميت اكس وتكلمنا لما تفك صفة الشاشة حتلاقي في انحناءات وتعرجات على الشاشة، حيقولوا لك ان النسخة الأولية، ومعاهم حق، هذه النسخة الأولية. ولكن بعض التقنيين حول العالم كلام هذه ميزة، هذه عيب قالها على الشاشة. إذا هم قاعد يقولوا نسخة أولية فكيف تحكم عليها؟ إذا الجهاز الأخير باقي له 3 إلى 6 شهور فكيف تحكم عليها؟ فما أدري. فكل واحد له الحق في رأيه، ويظل في النهاية أنتم اللي عندكم الحكم النهائي. تتقبل المعلومة مع الحكم النهائي علينا في نسبة الثقة والمصداقية وأيضا الأشياء الأخرى. نروح للخبر اللي بعده، برضه متعلق بسامسونج والجالكسي S10 وبمبيعات جدا جميلة. مبيعات جدا حققتها سامسونج جيدة تعتبر في هذول الجوالات الثلاثة. أكثر الفائزين أكيد نتكلم على البلس والإي. العادي ما صار مبيعات ضخمة عليه رغم أنه يقولوا أنها جيدة، ولكن أكيد هذا الشيء لأنه شاشة البلس مرة رايقة وقاعد حتى يطلع أغلفة وأشياء مختلفة لهذه الشاشات. ففعليا قاعدين يتنافسوا كثير من المصممين على إيجاد ابتكارات مختلفة للواجهة أو الوال بيبر، نفس الواجهة الأساسية سطح المكتب، على أساس أنها تستغل نفس الفتحات اللي موجودة، سواء 2 على الاس 10 بلس أو واحدة على الاس اي أو الاس 10 اي أو الاس 10 العادي. شاشات جدا كثيرة شفتوا منها بعضهم اللي طلعوا الحين أمامكم، شيء رايق. ليش لا؟ الابتكار دائما يعطينا مجال للإبداع. خصائص قوية جدا قادمة مع الون بلس 7. هذا الجهاز المفروض أنه يحمل معالج سناب دراجون الجديد، يحمل قوة الشحن الضخمة اللي طورتها ون بلس وحطتها في هذا الجهاز. متشوقين جدا للجهاز اللي دائما ينزل ويكون اللاعب الخفي ويجي يسوي منافسة ضخمة في السوق. السنة الماضية أكيد ون بلس 6 كان جيد، ون بلس 6 تي كان جيد، ونتكلم على البوكو فون كان أيضا جيد العام الماضي. ولكن كوننا في المملكة العربية السعودية نعرف أنه لا الون بلس ولا البوكو فون كانوا متواجدين بشكل كامل السنة الماضية. السنة هذه المعادلة شوي اختلفت، فالون بلس 7 يمكن ما يجينا بشكل رسمي، ولكن البوكو فون حيكون متواجد كون انه شاومي صار لها تواجد رسمي في المملكة العربية السعودية.
ننتقل الحين لموتورولا، جوال قابل للطي عيدنا للزمن الجميل، والستار تك. تذكروا جوالات الستار تك حقت موتورولا نفسها؟ تخيلوا انه يجوا ينزلوا موتورولا جوال قابل للطي بنفس النظام حق الستار تك. تتكلم على الصدفة، يسموها شيل، كثير لها اسماء، ولكن الصدفة هذه انت لما تفتحها تلاقي الشاشة صارت شاشة طويلة تعطيك نفس احساس شاشة كاملة على الجوالات العادية اللي نعرفها، ولكن الجوال كونه ينصفط حيكون أكثر قابلية للحمل والأخذ والعطاء، ويكون صغير بحجمه كفورم فاكتور، كمستوى أو تصميم خارجي. هنا نتكلم على فويجر، الاسم الفعلي لهذه التجربة من موتورولا. إذا نزلتها موتورولا كرت فائز وكرت جميل. لا ننسى أن لينوفو هم البيت الجديد لموتورولا لموتو. ننتظر الإعلان عنه إن شاء الله، وأتوقع بيكون شيء جدا جميل لو نزلوه، خاصة تودينا للزمن الجميل. نفس اللعبة الرايقة اللي سوتها أو التخطيط التسويقي الجيد اللي سوته نوكيا مع هواتفها اللي رجعوها، سواء العنيد ولا رجعوا فيها الموزة. ننتقل الحين لآخر خبر معنا من شركة آبل، والنظارة اللي يمكن تعلن عنها السنة هذه. والنظارة هذه حقت الواقع المعزز، هتحمل تقنيات وأشياء جدا كثيرة لو صح التعبير والتسريبات صحت. تشوف أشياء، تعزز لك أشياء، تقدر تحط إمكانيات أكثر في الاستخدام، ما حتغنيك عن الجوال ولكن حتعطيك إمكانيات إضافية تستخدمها زي الساعات الذكية والأشياء الأخرى اللي تقدر تسويها مع التقنيات المضافة والملبوسة. نهاية الفيديو، كل فيديو لا تحرمونا من لايك، سبسكرايب، والأشياء هذه كلها. فسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.